أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء